في خبر احتمال يكون بعد اسبوع، واذا صار هذا الخبر الذهب ممكن تشوفه عند ال10,000 والفضه عند ال200 250 دولار والاسهم راح تتدوبل. شنو هالخبر؟ اكيد مثل هذا الخبر مهم جدا في تحويل مسارنا الاستثماري. بعد اقل من اسبوع راح يدخل علينا رمضان، شهر الاستثمار مع الله سبحانه وتعالى، الشهر اللي يستثمر تضاعف حسناته، الشهر اللي يرفع ايده رب العالمين ما يرد ايده، الشهر اللي رب العالمين له كل يوم فيه عتقاء من النار، فرصة ان رب العالمين يعتقك من النار قوية جدا. الشهر اللي رب العالمين قال في الحديث القدسي: كل عمل ابن ادم له الا الصوم فهو لي وانا اجزي به. اللي بيجازيك على الصوم هو رب العالمين. تخيل لو اليوم اي ملك من ملوك الدنيا، اي تاجر قال لك انا راح اجازيك، قلت له شنو الجائزه؟ قال لك ما شغل، الجائزه من عندي انا، فانت بنيت قيمه الجائزه من قيمه هذا الشخص. فما بالك ان رب العالمين يقول لك الا الصوم فهو لي وانا اجزي به. الشهر اللي من كثر الخيرات فيه يقول النبي صلى الله عليه وسلم: رغم انفه ثم رغم انفه ثم رغم انفه من ادرك رمضان ولم يغفر له. ليش؟ من كثر الخيرات وهم ما يغفر لك، هذه مصيبة. الشهر اللي النبي صلى الله عليه وسلم قال: أقبل عليكم رمضان شهر مبارك فيه تفتح أبواب الجنة وتغلق أبواب الجحيم. الشهر اللي الحسنة مو في 10 أضعافها بل زيادة. الشهر اللي فيه ليلة هي عن 84 سنة، عن 1000 شهر. فقل لي بالله كيف نفوت هذا الشهر من غير ما نستثمر فيه؟ فمستثمرين الدنيا يترقبون أخبار الدنيا ومو غلط، لكن وين المستثمرين في الجنة؟ ياكم شهر رمضان.